Yo, Joe Biker Boy معكم في une nouvelle vidéo. اليوم سي une vidéo spéciale باش تعاون الدراري مع هاد لا بيريود ديال الكونفينمون هي ديمونتاج دي باتري. كاينين سوا كتكون تحت لاسيل سوا كتكون تحت الريزرفوار على حساب لا موطو. حنا اليوم عندنا لي دو كا دونك غنديرو لي دو زيسي. نبداو في الاول ديما في الاول عبر لا باتري ديالك واش خدامه ولا ما خداماش، وحتى في هاد لا فيديو عندنا لي دو كا. دونك دابا غادي نتيستيو ديجا لا باتري ليطا ديالها في الديماراج، ومن بعد ملي غادي نديمونطيوها غادي ناسييو غادي نعبروها شحال فيها من فولت. دونك دابا الكا الاول دونك دابا شوف بلي لا باتري ميتة، غادي نديمونطيوها كوميم نحيدوها باش نوريكم الناس اللي عندهم لا باتري سولاسيل كيفاش يديمونطيوها وشنو هما لي بريكوسيون اللي يدار. دونك نبداو في الاول كنحلو عندنا دو زيتاب، غنحلو لا كوك باش ناكسيديو لي فيس ديال لاسيل باش نديمون روتيريو. دونك هذا بروميير بارتي هي لا كوك اريير كنحيدوها نحطو هادشي كامل هنايا، ولا دوزيام بارتي هي ديمونتي لاسيل. باش تحيدها كاينين واحد دو فيس، كل لاسيل كتكون تقريبا عندها لا ميم كونفيغوراسيون، مي غالبا كيكونوا دو فيس كيكونوا شادينها مع سوا لا كوك اريير سوا مع الكادر. دونك غنحيدهم، انا ديجا حليتهم فرخيتهم. كتحيدها هي كيكون معاها واحد الجوان، والثانيه حتى هي باغي هاهما. دوزيام ايتاب هي كتدفع لاسيل اللور ومن بعد كتهز لقدام وكتحاول تخرجها. دونك هادي حتى هي الناس اللي كانوا سوليني على لاسيل فين درتها فين صوبتها سيل باكستير اللي كياخدوك لاسيل اوريجينال ديالك وكيديروا لها ان جيل وتيعاودوه. هنايا ملي كتحل غالبا كتلقى لا تروس ديال لي زوتي حدا الباتري. دونك اول حاجه غدير غادي ترخف هنايا باش تجبد لا تروس اوتي، كتجبد لا تروس اوتي هي الاولى كتحيدها حيت سي دو بلاستيك، حتى هي غادي نحطوها جنود الخفاء يتكيفوا. و دوكو كتبقى لا باتري كتكون مشدوده بشي حاجه. هنا عندي هاد البو اون كاوتشو كتحيدو، ومن بعد كتبقى لك ليطاب ديال الديمونطاج. دونك باش ديمونطي ديما كتبدا فاش تبغي ديمونطي كتبدا بالنيجاتيف، فاش كتبغي كتمونطي بالبوزيتيف هو الاول. دونك غادي نجيب تورنفيس، دونك نبداو بالنيجاتيف هو الاول. وردوا البال ديما هنايا كيكون الفيس كيكون شاد في شي كرو هو اللي كيخلي لاصق الكوس مع الباتري. دونك منين تحيد الكوس رد البال مع الفيس، ورد البال حتى رد البال مع الكرو ومع الفيس راه كيبقى لداخل في لاباتري. دونك منين تحيدها حاول ما تطيحوش. حنا دابا غادي ناخدو لي فيس ومن بعد ناخدو الكروات نلصقوهم في الفيسات باش ما يتوتروش. دونك هذا البوزيتيف ها هو. نحيدو لا باتري دابا، هاهيك هادي لا باتري دوريجين ديال اج 2 و لي كرو نورمالمون بلاتي هاهما هنايا كيبانو ليكم، كيكون واحد هنا وواحد هنا. دونك غادي نحاولو نحيدوهم لا باتري ونلصقهم في لي فيس ديالهم. ابخي لا دوزيام ايطاب اللي قلنا هي غادي نعبروها حيت ما ديماراش الموتور. نورمالمون اون بون باتري خصها تكون فيها 12 ونص،
الا ما كانش فيها 12 صافي بدات كتعيا. عندك دو كا. كاين الكا الاول هو فايته 12. الا كانت فايته 12 تقدر تشارجيها بان شارجور ديال لي باتري. الا ما كانش كانت اقل من 12 خصها تبدل. دونك هذه ما ديماراتش و فيو كو شحال هو بقات مبرونشا دونك جوبونس انها اقل من 12. دونك الا عندك واحد ستاندار كديرو في 12 20 فولت. ابري كدير البوزيتيف مع البوزيتيف والنيجاتيف مع النيجاتيف كتشوف. دونك فيها 12.04. هادي نقدر مازال نشارجيها. الا نقدر مازال نشارجيها دونك عندي شارجور الفوق غادي ندير هاد الشارجور نورمالمون 24 اور كتشارجا غطلع 12.5. الا كانت قل من 12 ديك الساعه اللي خصك 11 ونص بحال هكداك خاصك تبدلها. فوالا هادي سيتي بارابور لو كا ديال ملي كتكون لا باتري تحت من لاسيل. دابا غادي نشوفو الكا ملي كتكون لا باتري تحت من الريزيرفوار. دونك دابا غنشوفو الكا ديال لا باتري اللي كاينه تحت من الريزيرفوار. دونك اول حاجه كدير هي كتحيد لاسيل. ليكزيرسيس كاينه في الجنب كتحيدها كتحطها. دي فوا تنحطها هنايا مي ملي كنطلق على موطور شحال من مره خسرت لي الكاريناج. دونك بريفير كاريمون نحيدها في الارض. السيرو تحيدو من هنا تقدر حتى هو تعوجو تضربو برجلك عواج ديما نرجعو للفوق. ونجربو حتى هي باغي الباتري. ماشي بوان مور. دونك اون فوا كو ديماراج تنحيدوها ابري ونعبرو ليها لاتونسيون. دونك دابا البروميي تروك افير هو غادي نحيدو لي دو فيس من هنايا. باي دوزيام حتى هو. نورمالمون الا بغيتي تخدم على راحتك خاصك ديما ما يكونش في هاد لو كا هذا ما تكونش داير البلان. خاص الريزرفوار يكون خاوي. داكشي شفتو بلي الريزرفوار خاوي باش حيت الباتري كاينه تحت من ريزرفوار. دونك الا كان ثقيل غادي خصك تحلو وإلا كان عامر سي فريمون لو ثقيل وغادي يعنكشك في الخدمه. حيت الا كان عامر خصك تحل حتى الفيس اللي هنا ديال لاكس باش ديمونطي كاريمون الريزرفوار وتحيد كلشي لي بريزان اللي غادي البومبا وكلشي باش تقدر تخدم على راحتك. دونك كيما كتشوفوا لا باتري ها هي كاينه هنايا تحت من الريزرفوار حدا الفلتراير. حتى هي باغي غادي نديمونطيو ليها البوزيتيف نيجاتيف. غنحيدو لي كوس كاملين وغادي نعبرو ليها لاتونسيون. دونك بوغ ديباني حيت باش نوريكم لا فيديو دبرت على واحد البياسه غير باش نبلوكي الريزرفوار. تقدروا سوا تبلوكيو باي حاجه عندكم ولا كاريمون ديمونطيو. دونك غادي نبداو غادي نحيدو لي دو نحيدو بعدا هاد لي كوس ديمونطيو بعدا لي كوس. دي فوا كيكونوا مزيرين بزاف. الا كانوا مزيرين بزاف ديروا ليهم دوبل في دي 40 باش يترخفوا عاد باش حلوهم غيسهل عليكم الحله. دونك باغي تحيد نيجاتيف هي الاولى موراها تحل بوزيتيف. اوبس وترد البال مع الكروات اللي كاينين وسط الباطري باش ما يتوضروش حيت هذوك هما اللي كيفيكسيو الفيسات مع لي كوس. دونك ها هما لي دو فيس عندنا. اون فوا غادي نديمونطيو لي كوس غادي نعاودو نلصقو لي فيس في الباطري باش يبقاو شادين هذوك الكروات. وباش تحيد هاد الدوزيام سوبور خصنا نديمونطيو هاد لي دو اللي كاينين على اليسار واليمين باش نقدروا نحيدو هاد لابارتي فوقاني لا بلوتو ها هما اللي كاينين اللور هادو اللي هنا.
كاين واحد من هنا واحد من ها هو مخبيه الكابل ديال الكوس. بالنسبه لهاد الاكزرسيس فاز 1 11 خصك 11 فوالا كترخف هذا ومن بعد دور رجعة اخرى وترخف الثاني. نزيد با باش تدور الكيدون باش يعاونك. فوالا هما ترخفوا. احسن حاجه اللي تقدر تعاونك باش تسهل عليك الخدمه هي دير اون بيكي دو ستاند اللي دايره على هذا الشكل. كتهز لك الموتور من اللور من جويه بجوج بحال هادي ديال المونوفوا وهادي ديال البغا اوبسيون عادي باش كيعاونك. دونك نرجعو نديمونطيو. ها هو الاول هادشي كيبغي شويه الصبر والخاطر يتعصب. جنود الخفاء كيعاونو. دونك اون فوا كتحيد لي دو فيس تقدر دابا كاريمون تحيد هادي ديرها دو كوتي وتجبد الباطري. هي كنت ديجا داير لا دبليو تي 40 دونك كتزلط باش تجبدها المعاناة. هذا هو المشكل ديال الباطري اللي كتكون قدام تكون فريمون معنكشه في الجبدة. فوالا وعاود طيحت شي حاجة. دونك هادو هما دوك لي كروات اللي قلت لكم كيكونوا وسط الباطري. فاش تجبدوا الباطري ديما ردوا ليهم لي فيس ديالو باش يبقاو شادين في بلايص. فوالا دونك دابا جبدناها ليطاب اللي قلنا غادي نعبروا ليها لا طونسيون ديالها. باغي كنديرو نفس الحاجه كنريغلوها في 20 فولت وكنديرو البوزيتيف مع البوزيتيف والنيجاتيف مع النيجاتيف. هنا كتشوف باللي فيها 12.30 دونك هادي 12.30 ديمارات الموتور. الاخرى كان فيها 12.04 دونك ما قدرش ديماري الموتور. داكشي خصها تشارجا طلع 12.5 حتى هادي غنعاود نشارجيها 12.5 ونقدر نعاود نخدم بهم ولكن مور الكونفينمون بيان سور. دونك كيف ما قلت لكم في الاول لا فيديو ها هو الشارجور ديال لي باتري فيه دو كوس بوزيتيف و نيجاتيف وغادي نجربوه في لا باتري ديال الاش 2. دونك اول حاجه كتبرونشيه تيشعل. اون فوا كيشعل كتبرونشي البوزيتيف مع البوزيتيف نيجاتيف مع النيجاتيف وكتسناه يتشارجا. اون فوا كيكون كيتشارجا كتشعل هاد البوره ومني كيتسالي كتشعل البوره ديال الفول الا ركبتهم بالمقلوب كتشعل لك ديفولت البوله الثالثه. دونك غنخليوه يتشارجا و فوالا.
دونك بور كونكلور هاد لي زيتاب هادو خصك فريمون تضمعوا البال، لان سي د الالكترونيك. فاش تبغي سواء عندك الباتري تحت من السياج، تحت من لاسيل، ما عندكش مشكل، كتحيد لاسيل، كتحيد النيجاتيف هو الاول ومن بعد البوزيتيف هو الثاني. ملي تبغي تركب العكس كتبدا بالبوزيتيف هاد النيجاتيف. ولا عندك تحت من ريزيرفوار ما تنساش تخوي ريزيرفوار هو الاول، ولا تسنى حتى ما يبقاش عندك ليسونس هذا باش تحيد الباتري باش يجيك خفيف. ديمونطي لي فيس، تبلوكي ريزيرفوار باش ما يعنكشكش. الا عندك بيكي دو ستوند ديرها، تهز الرويضه اللورانيه باش يسهل لك الخدمه. سينون دير شي اي حاجه، حجار ولا شي حاجه باش تهز الرويضه اللورانيه، وبقى تحرك في الكيدون باش يسهل لك الخدمه. وباغي نيجاتيف هو الاول، بوزيتيف هو الثاني. شارجي الباتري الا عندك شارجور، وما تنساش تدرك لي كوس، تحاولوا ما يتقاسوش باش ما يديروش لك شي مشكل. فوالا كنتمنى الفيديو تكون نفعتكم، ولا كتعرف شي صاحبك عنده الميم بروبليم صيفطها عليه. وكنبغي نوجه ان غران ميرسي للناس اللي بقاو في ديورهم بما دوز هاد لا بانديمي ان شاء الله. وكنبغي نشكر جنود الخفاء وكاع اللي كيعاونوا la chaîne باش évoluer. Donc n'hésitez pas à vous abonner sur Instagram, ou là si vous avez des suggestions من غير هاد الفيديو كالسين نقدر نفعكم d'autres vidéos. وما تنساش ديما شرب العصير وفي كاس كبير، والله يعطيك التيسير. ايوا راه الفيديو ساهل صافي سير. Our work is never over. Working harder, keep it up, do it faster, makes us stronger. Hour after hour, work is never over.